في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على تاريخ الدخول المدرسي ديال الموسم الدراسي 2024-2025. في وقت سابق أعلنت وزارة التربية الوطنية والتعليم الأولي والرياضة في المقرر الوزاري الخاص بتنظيم السنة الدراسية الجديدة على تاريخ ديال الانطلاق ديال الدراسة في هذا الموسم الجديد إن شاء الله، بحيث أنه أكدت على أن التلاميذ والتلميذات غادي يلتحق بالأقسام الدراسية، حيث غتنطلق الدراسة بشكل فعلي وإلزامي نهار 2/9 شتنبر 2024، أي 9 في شهر 9 بالنسبة للتعليم الأولي وأسلاك التعليم الابتدائي والثانوي الإعدادي والثانوي التأهيلي، يعني الدراري الصغار اللي تيقراو في التعليم الاولي او لا الدراري اللي كيقراو في التعليم الابتدائي او في ال collège او ال lycée غادي تبدا الدراسة بالنسبة لهم نهار 2/9 شتنبر، 9 في شهر 9. ايضا حددت ان 2/30 شتنبر 2024، يعني 2/30 في شهر 9 غادي تبدا الدراسة بالنسبة لاقسام التربية غير النظامية واقسام الفرصة الثانية. واكدت بطبيعة الحال على ان الاكاديميات الجهوية للتربية والتكوين والمديريات الاقليمية والمؤسسات التعليمية خصها انها تتخذ جميع التدابير والاجراءات اللازمة لضمان الانطلاقة الفعلية للدراسة في التواريخ المحددة، من خلال بطبيعة الحال توفير الشروط التنظيمية والادارية والمادية وتاطير وتتبع العمليات الميدانية. وبالنسبة لهيئة التدريس بجميع الدرجات ديالها خصهم يلتحقوا بالعمل نهار 3 شتنبر، اي 3 في شهر 9. وبالنسبة للاطر والموظفين ديال الادارة التربوية وهيئة التفتيش والاطر المكلفه بتسيير المصالح المادية والمالية وهيئة التوجيه والتخطيط التربوي وهيئة التدبير التربوي والاداري والاطر الادارية المشتركة خصهم يلتحقوا نهار 2 شتنبر، اي 2 شهر 9. بارطاجي الفيديو مع صاحبك باش يعرف امتى الدخول المدرسي، ونتشوفوا في فيديو جديد ان شاء الله.